بعد انا قلت لهم انا علاه نكذب عليكم، انني عايش هنا. قلبوني لقاو عندي les dentifrices صوالح منا، حبوا يلقاو est-ce que تاع كوسوفو ولا ما لقاوش مكتوب فيهم made in كوسوفو ولا. من بعد طلقوني وداو زوج صحابي هذوك، داروا لهم البصمات وكذا في ذيك الدار، توسوسوا لهم، ما لقاو لا بصمات لا والو. كون حكمونا يدخلونا للحبس على جال هذيك الدار اللي انحرقت. المهم مشاكل كبار في ذيك. انا درت من تركيا حتى لصربيا مده 23 يوم، مشيت 10 ايام في اليونان وبقيت 6 ايام في تيسالونيك، زدت مشيت يومين لالبانيا وبقيت في البانيا في تيرانا يومين، ومشيت لكوسوفو يومين وبقيت في كوسوفو نهار، ودخلت لصربيا. كيما حكينا، كي دخلت لصربيا كانوا خلاصوا لي الدراهم في صربيا، خلاصوا لي الدراهم في الحدود تاع صربيا، خلاصوا الدراهم. ديت معايا 300 اورو، هذيك 300 اورو وصلتني لصربيا. درك نحكي لكم كيفاش باش وليت ندبر الدراهم وكيفاش كنا نبدا ال navigage. درك نحكي لكم كيفاش نافيغيو في صربيا. المهم وهاد الحكاية اللي حكيتها لكم ماشي شرط كل واحد يعيش واش عشت انا، هذا مكتوب، كل واحد ربي كيف كتب له. هذاك الوقت في 2018، انا خرجت في 2018 نوفمبر 2018، وصلت في ديسمبر 2018، تسمى درت شهر، مده تاع شهر تقريبا قل من شهر. 12 نوفمبر خرجت، وصلت في ال premier décembre، هكذا قل من شهر. في صربيا كما حكينا لكم شدونا la police على جال هذيك الدار اللي حرقناها وداروا معنا التحقيق. après انا كي قلت لهم بلي ما كنتش مع ذوك الجماعة طلقوني، قالوا لي ريح مع هذوك السوريين. وصحابي داوهم يديروا لهم البصمات في ذيك الدار، ما لقاو والو، عاودوا جابوهم. قال لي اسمح لي هذاك البوليس، قال لي اسمح لنا على اللي ضربناك و normalement ما نضربوكش وانت خاطيك. هضروا معايا مليح، قالوا لي انت خاطيك، حطوني مع السوريين، تهلاو فينا، عطاونا الماكله، عطاونا كلش، وبصمونا وطلقونا. قالوا لنا دوكا تنجموا تروحوا، راكم في صربيا حرين. عطاونا واحد الورقه، حنا ما حبيناش نروحوا، قعدنا لهم برا، قلنا لهم لازم نتوما تدونا، ما عندناش دراهم، parce que الدراهم كانوا حيخلصوا لي انا، ما كاش كيفاش. و10 اورو باش تطلع من الحدود تاع صربيا للحدود تاع كرواتيا ب 10 اورو. قلنا لهم ما عندناش، لازم تدونا بالطوموبيل. قعدنا لهم فما حتى جا الشيف تاعهم، قال لهم ادوهم وصلوهم على الاقل اقرب مدينة باش يقدروا يركبوا ال train. داونا من هذيك البلاصه، حطونا في واحد المدينه، قدمونا نص الطريق وركبنا ال train باطل، وصلنا للحدود في الليل. نزلنا في la gare في الليل، في la gare تاع شيد، الحدود ما بين صربيا وكرواتيا. هذه البلاصة كنا نعرفوها، كنت انا هضرت مع جماعة قبل، قالوا لي بلي كاين فما سوفتكس. هذاك سوفتكس هو بلاصة تاع ترانات يدو لايطاليا ويدو لالمان ويدو للنمسا ويدو لسلوفينيا، ترانات تاع سلعه. كي وصلنا لثما نيشافي في الليل، وصلت انا وزوج صحابي هذاك تاع مديه وسكيكدي، وصلنا لقينا قهوة هكايا مريحين فيها زوج جزائريين وشوية هكا افغان اللي حاكمين الطريق فما. هيا après هضرت انا مع ذوك الزوج الجزائريين، ربي يحفظهم، راني عاود تلاقيت بهم في مارسي. المهم تلاقينا هذوك الجزائريين، هذا واحد الجزيري سقسيتو قلت له est-ce que ترانات كاين من خرجت السكة قدامي قادر ندخل نقلب ونعرف كيفاش نقلب بالورق وشنو شغل، مازال ما على بالكش est-ce que كي تدخل السكة كاين la police ولا كاين contrôle ولا. سقسيتهم ما حبوش يحلبوني، قالوا لي ما كان والو، رانا قاعدين هنا عندنا حنايا شهر ما خرجناش، وانت جاي اليوم تسقسي على ال train اللي يروح للطاليان. ايا من بعد كاع راح دار تلاقاو صحاب هكا، تلاقاو وتفاهموا، قالوا باللي مادام راهم جاو ثلاثة جدد، هما عندهم قدم علينا، هما فما كاين اللي عنده شهرين، كاين اللي عنده ثلاثه، قالوا هذو اللي جاو جدد نشوفوا بالك يغلقوا علينا ال train. كان المشكل تاعهم هذوك واحد 14 جزيري، المشكل تاعهم شكون يغلق عليهم ال train، يركبوا في ال train تاع السلعة شكون يغلق عليهم من برا. كي يغلق عليهم ما كاش اللي يشدهم، ما كانوش على بالهم باللي كاين contrôle يقلب ال train est-ce que مفتاح ولا ما مفتاحش. وال train فيه cadenas، هذيك ال cadenas تتسكر تقطعها خلاص يفيقوا لك بلي دخلت لهذا ال train، يسكروها la police ال cadenas تاع ال train تاع الطليان. après حنا ما كانش على بالنا كاع هذو الصوالح، قعدنا قاعدين في القهوة منا نخمو كيفاش باش ندبروا دار في ذيك البلاصة ومن بعد ندخلوا نشوفوا ال train، ماشي مشكل، هذاك الحساب كاع كنا نحسبوا له. جاو لينا القهوه، جاو لينا زوج جزيريين، راني شافي واحد شلفي واحد من العاصمه، هضروا معايا شوية قصرنا منا، قالوا لي كاين ال train تاع الطليان وكاين كلش صح، فادونا بالمعلومات، قالوا لي كاين ال train كاين كلش، وشنو المشكل؟ ما كاش اللي يغلق علينا. انا طلعت في راسي، قلت دوكا انا جيت، قلت لهم كاين عباد يجوا مورانا؟ قالوا لي ايه، كل شهر يجوا عباد، كل شهر يجوا عباد. قلت لهم مالا كي جينا حنا جدد حنا نغلقوا عليكم، وشنو؟ بشرط واحد، نقعد انا وصاحبي المداني هذايا ويركب معاكم السكيكدي. انا كنت حاب السكيكدي يوصل، على الاقل نتهنى، شغل كان صاحبي، كنت داير في بالي على الاقل يوصل واحد فينا، معليش même ما نوصلش انايا يوصل هو معليش. قلت لهم نغلق عليه معاكم داخل ونغلق عليكم ال train ماشي مشكل. قلت لهم ياك ما كاينش مشاكل؟ قالوا لي ما كاينش مشاكل. ركبناهم انا وصاحبي مداني على 11 تاع الليل. صاحبي مداني هذا افه افه صح افه، ما تقدرلوش، ماهوش بني ادم. المهم الله يبارك، ربي يحفظه، دوكا بالك راهو في البلاد ولا. toute façon غلقنا عليهم في الليل وقاعدين نحسو كيفاش نضربوا قبر. انا كنت نشوف فيديوهات في اليوتيوب، بالمناسبة كاين عباد بزاف كي نقول باللي نعرف هذيك الحاجة يقولوا كيفاش تعرف كلش. هذو الصوالح كنت نشوفهم في اليوتيوب، كنت نشوف من اليوتيوب كيفاش تضرب بقبر، كيفاش تركب في ال train، كيفاش دير كذا، كيفاش تجري لل train وتركب له. خاطش في مقدونيا ثانيك كاين Softex في مقدونيا، الناس تركب تجري لل train تركب له باش يوصلها لصربيا، من مقدونيا لصربيا. تما هادو الصوالح تشوفهم كاع في اليوتيوب وتتعلم، كيما راني نوري انا في الفيديو هذا نحكي في قصتي. انت دوكا قادر تفيق بهادو الصوالح، كيفاش تضرب بقبر، كيفاش تضرب بال train، كيفاش تضرب bus من تحت. المهم toute façon ركبناهم وغلقنا عليهم. قالوا لنا تغلقوا علينا هذيك ال cadenas، نقطعوها ونعاودوا نلصقوها بال briquet، هي تاع بلاستيك، نعاودوا نلصقوها على ربي ما يفيقوا لهمش. كاين بزاف ناس جازت هكذا. حنا رحنا غلقنا عليهم ال train وسكرناها وبدينا نحوسو باش نركبوا له هذاك ال train من التحت. رحت قريت له انا الورقه، لقيتو يروح للطاليان، هذاك ال village اللي رايح ليه للطاليان. تما خلاص تعلمت هذيك ال village، ال village هذاك يسموه فيلا اوبيتشينا، فيلا اوبيتشينا جاي في الدخلة تاع الطاليان. خلاص تعلمت باللي هذاك ال train هو اللي يروح للطاليان كلش كذا. وريت لهم هذوك الجزيريين، قلت لهم خاش كي رحنا نتشيكيو ال train هذاك وين يروح، ما كانوش يعرفوا. الجزيريين اللي كانوا ثما كان على بالهم باللي كاين ترانات يروحوا للطاليان، بصح ما على بالهمش واش من ال train بالورقه، والورقة هذيك تجي معلقه في الراس تاع ال train. انا رحت قريتها تشيكيتها، راني شافي لهم كيما اليوم الفيلاجات اللي يجوز عليهم، يجوز على تيفارونيك جاية في الدخلة تاع كرواتيا، يحبس في زاغريب في كرواتيا، ومن بعد يحبس في دوبوفا دخله تاع سلوفينيا، ومن بعد يروح لوبليانا، لوبليانا عاصمة سلوفينيا، ومن بعد يدخل فيلا اوبيتشينا الدخلة تاع الطليان. المهم هذو الفيلاجات كنت نعرفهم، شغل كي ندخل في ال Maps نقلب كذا، لازم تخدم راسك فاهم. ومن بعد ركبناهم وغلقنا عليهم ال train وتفاهمنا معاهم باللي نفتحوا لهم غدوه من ذاك، لما قلعش ال train يبقى حابس فما، هو يجي الراس يرفدو ويديه للطاليان. قلنا لا ما داهش ال train غدوه نفتحوا عليهم، يباتوا هما الداخل مع السلعه، الزراع وكذا، كاين القمح والزراع وكاين بزاف صوالح، السلعة تروح للطاليان. غلقنا عليهم وهما قعدوا الداخل وحنا بقينا نقلبوا برا نشوفوا في الترانات. شفنا واحد تاع الالمان ما يفتحش، شفنا بزاف ترانات وال train هذاك بقى حابس، بقينا نقلبوا فيه، نشوفوا له الركبة من تحت، نشوفوا له بزاف صوالح. هيا حنا نقلبوا هكذايا حتى خرجوا لي جماعة من وجماعه من، ما فهمت والو انايا. ونشوف صاحبي مداني جاي من هيكا جايبينو جماعه، واش كاين؟ هضرت معاهم، بداو يهضروا معايا بالانجليزيه، ملثمين هما افغان، بداو يهضروا معايا بالانجليزيه، قالوا لي this is my work، جبدوا لي سلاح، قالوا لي this is my work وانت شغل راك تعديت علينا وكذا. قلت لهم يا ودي انا جيت اليوم برك ما نعرفش انايا. وريت لهم ال ticket باللي جيت في ذيك الليله، تما في ذيك الليله. قلت لهم انا ما نعرفش، قلت لهم I don't know، ما على باليش باللي هذه خدمتكم ولا كاش عفسه. وقلت لهم ما قالوا لي هذو الجزيريين اللي راهم راكبين الداخل في ال train دوك نقدروا نحرقوا بهم ال train ويموتوا الداخل، خاطش سرقوا لنا تليفونات وسرقوا لنا les power bank وسرقوا لنا صوالحنا وكذا، وعلى ما قالوا لكمش باللي ممنوع تركب في هذا train وممنوع واحد يغلق على واحد، parce que هذه خدمتنا وحنا اللي نركبوا العباد. après كانوا رايحين عاودوا داروا، الشيف تاعهم هذاك رجع ليا عطاني دراهمي، قال لي هاك دراهمك، حنا ماناش سراقين وحنا مسلمين وما نسرقوش. ولا صاحبي قال لي كي تحب تروح، كي عاودنا خرجنا من السكة وتلاقيتو في القهوه، عرفت وانا شفيت عليه parce que انا من عيني شفيت عليه. قال لي. قال لي كي تحب تروح ارواح، انا نركبك في كاميو توصل لاوروبا، ما تبقاش تريسكي هكا وتغلق على العباد. فهمني، قال لي بلي هذه الطريق تاعنا وما كاش كيفاش تجوز منها. قال لي كي تحب تروح لاوروبا ارواح، انا نركبك في ال train. قلت له انا راه معايا زوج صحابي. قال لي ما كاش كيفاش انت تروح، بصح صحابك ما كاش كيفاش يروحوا معانا. قال لي يخلصوني 1200 اورو نركبهم في كاميو يروحوا يوصلوا وانت تروح معانا، معليش، شغل ولا صاحبي هذاك. المهم افغاني هو. عطاونا دراهمنا، رحنا بتنا في واحد الدار وراوها لنا الجزائريين، هذيك دار قديمة بتنا فيها، وتفاهمنا باللي الصباح كي يخرجوا جماعة نسقسيوهم واش كاين، كيفاش باش تدحم عباد تقول لهم روحوا غلقوا train عليا، و après يجوا عباد يقول لك احنا الطريق تاعنا وبالسلاح، ماشي حتى زعما ماشي قال لك روح اغلق عليا ومن بعد ما يصرى لك والو ولا يضربوك ولا هذو، راح يتيريو direct يقتلوا. المهم تتواصل، رحنا للغد من ذاك، فتحنا عليهم على 6 تاع العشيه. انا مريحين هكذايا، ريحنا، شعلنا النار في واحد البلاصة هكا قدام السكه، هما بردانين، خرجوا بردانين، راني نقول لك خلاص راح يموتوا. جاو قعدنا هكذا نشعلين النار في واحد البلاصة هكا الظلمة الداخل، في واحد شغل لونغار كبير هكذايا، وشاعلين فيه النار قدام السكة باش نعسو ال train كي يجي. ال train ما قلعش، كرهنا. قالوا لي تعاود تغلق علينا بالك يعاود يقلع نهار الزواج، parce que ما تعرفلوش الوقت تاعو وقتاش يقلع. قلت لهم ماشي مشكل، بصح قلت لهم فهموني هذه l'affaire تاع الافغان وكذا كيفاه. قالوا لي ما كان والو، هذوك دوك نروحوا ليهم، ورفدوا كاع السلاح، سيوفه منا. قالوا لي دوك نروحوا للافغان هذو نحاربوهم. حنا رانا قاعدين منايا حتى طاحوا علينا عباد وحنا شاعلين النار، طاحوا عباد يهضروا بالعربية كيما حنا. قالوا لنا شكون اللي غلق ال train عليكم؟ كاع سكتوا، حتى واحد ما حب يهضر. شفتهم انا كاع ساكتين، خلعت انا، قلت واش كاين؟ واحد رافد marteau، واحد رافد سلاح موس، واحد رافد سيف. قلت انا كيفاش؟ بداو يقولوا لهم نضربوا نعملوا ونديروا منا منا. قلت لهم انا اللي غلقت عليهم ال train. قلت لهم علاه، ورا المشكل؟ ياك رانا ولاد بلاد، وانا جيت جديد لقيتهم غلقت عليهم ال train. واحد فيهم هو عرفني، انا ما عرفتوش، قال لي يخرج شو دقيقة برا نهضروا. خرجنا برا، خرجنا هكا في الضوء حتى شفتوه، واحد شلفي الله يحفظه ان شاء الله، واحد شلفي يعرفني من اليونان، هو كان معانا في اليونان وطلع قبلنا هو تتفاصل، طلع قبلي هو ووصل فما دا العقليه. قال لي يا ودي راك غلط، واش راك دير؟ قال لي حنا هنا نجو spécial لواحد السيد مغربي، هذاك المغربي نخلصوه باش يركبنا ال train. قال لي انت راك تريسكي، قال لي دوك انت من اللي عرفتك وانت دير في المشاكل. قال لي اخطيك من المشاكل، ما تغلقش عليهم. قال لي كنت تسقسيهم هما باش يغلقوا. قال لي هم صحابي ولاد حومتي هنا عندهم 5 شهور وما راحوش. قال لي انت دوك تغلق عليهم قادر يصرى مشكل، يجوا لك المغربي هذاك يبعث لك جماعة وعنده عباد يخدموا عنده يجوا يقتلوه. قلت له بصح رانا ولاد بلاد، حتى واحد ما يدنا لينا، كيفاش حنا جزيريين يحرقنا واحد مغربي؟ ما تجيش. قال لي هي هكا راه ال système وغير ما تدخلش روحك. من بعد الاخرين ولاو يعرفوني هذوك l'équipe هذوك اللي يخدموا مع هذا المغربي. ايا قلت لهم معليش ماشي مشكل. قال لي واحد فيهم، قال لي سقسيهم، قول لهم est-ce que واحد فيهم يغلق عليك كيما غلقت عليهم، خرجت معاهم راجل، شوف اذا واحد فيهم يغلق عليك. دخلت ليهم قلت لهم يا جماعه، دوك انا ما قلتوليش بلي كاين حراقه هنا مغربي، وما قلتوليش بلي كاين افغان حاكمين الطريق، ما قلتولي والو. انا اليوم نركب في ال train هذا، هذا ال train يروح للطليان، تغلقوا عليا انا والمداني. البارح حنا غلقنا عليكم، تغلقوا عليا انا وصاحبي. قال لك هو لا لا، خافوا مشاكل ومنا. المهم كاع جبدوا ال train، خليناهم معليش. قلت لهم معليش ماشي مشكل، قلت لهم كل واحد دوكا يشوف اللي يغلق عليه وكل واحد يدبر راسو يريسكي كيما يحب. صراو مشاكل، دابزو مع الافغان، دخلوا للحبس، كاين تاوعنا دخلوا للحبس. المهم صراو مشاكل كبار وحنا رانا ندورو في السكه. انا ما كاش اللي كان يهضر معايا الحمد لله، parce que هذاك الافغاني ولا صاحبي، نتلاقاه على 12 تاع الليل دخل السكه، يقول لي واش كيفاش راك تحوس تضرب كذا منا؟ نقول له ايه. يقول لي دير واحد تروح معايا، ما تخممش، خطيك من السكه، ال train راهو محروق وما كاش اللي يجوز فيه. وصح كان محروق ال train. سيت ركبت ال train خطره، طيحوني، عاودت وليت جاي على 3 تاع الصباح، نجي لقيتو هذوك الجزيريين تاعنا، واحد مضروب بالموس، واحد مضروب ب marteau في راسو، واحد. المهم كي جيت سقسيتهم واش كاين، قال لك يا ودي زدموا لينا جماعه، ضربونا، ضربوا واحد بالموس وواحد بكذا، واحد بال marteau، وواحد ضربوا boxeur. كيفاش نديرو؟ قلت لهم مالا دوك نسقسو ونشوفو شكون. مشينا منا لقينا الحراق، هذا الحراق اللي في صربيا لقيتو انا ما نعرفوش، تلاقيتو اول مره، قصر معايا هكا وقال لي روح تروح معايا ومنا وواحد البلاصة camp هو تاع اللاجئين يريحوا فيه. انا قلت له ما نروحش لل camp هذا، ال camp انايا ما جيتش باش نرقد، جيت باش نحرق. المهم قصر معايا شوي، ما عرفتوش بلي هو الحراق. بقينا مده، بقينا، جا واحد تيارتي جديد، قصرت معاه هكذا، وريت له واحد الدار وين يبات هكذا. قال لي انا نغلق عليك، هو قديم فما ذاك تيارتي، قديم قبلي، هو قديم قديم. قال لي انا نغلق عليك وروحوا، غلق علينا كاع. المهم غلق علينا، طيحونا، شدونا، ولات محروقة هذيك الطريق، شغل ما كاش كيفاش. الا قطعت الكادنه هذيك تاع ال train، الا قطعتها وعاودت لصقتها يفيقوا لها، يديروا لها غير هكا تفتح. كاين contrôle، تعلمنا بلي كاين contrôle في الدخلة تاع كرواتيا، غير توصل الدخلة تاع كرواتيا يدير هكا الكادنه تطرطق، خلاص يجبدونا. بقينا فماتي كان كل خطره نضربوا ويطيحونا ونرجعوا 5 كيلو مشيه، تروح تضرب تعاود ترجع 5 كيلو. حنا اللي موالفين طريق اليونان وكذا تبان لنا ما كان والو هذيك 5 كيلو. كنت كل يوم نضرب، يوميا نضرب في ال train، يوميا يوميا. واحد النهار هذاك التيرتي، سبحان الله ربي يكتب لهم، لقاو كادنه جديدة لقاوها، جاو قالوا لنا يا ودي هاي كادنا وشنو، ما كاش اللي يغلق علينا، كاع خايفين، ما كاش اللي يغلق. قالوا لي تروح معانا ونقولوا الواحد يغلق علينا. قلنا له، ما حبش يغلق علينا. المهم شغل خاف، قال لك انا لا لا. قلت لهم انا نغلق عليكم وراح نضرب قبر. خدمنا قبر، قبر انا ونداني صاحبي والسكيكدي، خدمنا قبر تحت ال train. ريسكينا risque كبير، راكبين تحت ال train، هو يمشي، دايرين له حطبه من تحت وراقدين الداخل، وهو يمشي بينا باش يدخل بينا لكرواتيا. مشى بينا، انا كنت راكب من القدام عند الراس تاع ال train، داير حطبه وراقد الداخل. وصل بينا، جزت عليا ال contrôle ما شافتنيش. المهم بالواحد بالواحد فاقت الواحد فينا، جبدونا حنا، جبدونا طيحونا. والجماعة اللي غلقنا عليهم ال train، هذاك التيارتي وجماعته وصلوا، راحوا ولحقوا. بقينا حنايا نحوسوا على شمعة كادنا هذيك باش نضربوا بها، نروحوا نضرب. دبرنا 200، 200 وحده، 200 وحده سرقوها جماعه، 200. انحرقت الطريق، بدلوا كاع هذيك الكادنه، كانت بيضاء رجعوها زرقاء، ولينا هذوك الابيض اللي عندنا ما عندنا ما نديرو بهم. après ولاو كل خطره يطيحوا جماعه، يطيحونا، نسيو بهذيك الكادنه يطيحوا. ولينا نغلقوا على العباد بهذيك الكادنه، اللي يجوا هكايا نقول لهم نغلقوا عليكم وعلى ربي ان شاء الله تفوتوا. كي يجوا يركبوا العباد، زعما حنا نغلقوا على جماعه، يعطونا الدراهم اللي عندهم تاع صربيا. هذوك الدراهم نعيشوا بهم، عايشين هكذا، نغلقوا على العباد. تجي تجديد نقولوا لك نغلقوا عليك وعلى ربي تفوت بصحتك، تقعد راك قاعد. قعدنا فما عايشين هكذاك، وانا كل يوم يوميا نضرب ويطيحوني، نعاود نولي، و risque كبير. الافغان برك ما يهضروش معايا انا، شغل صحابي فما ولا صاحبي هذاك الشيف تاعهم، شغل normal نروح نضرب الراية ما على باليش. وسوفرينا، الماء ما كاش، صربيا هذيك الماء ما فيهاش، ما كاش كاع كيفاش تعيش. وتروح زعما كاينه عين، يشوفوك الصرب تشرب منها يحبسوها، غد من ذاك يحبسوها. و la police ما يهضروش معانا. مرة لقاوني احنا نركب ال train، la police في النهار، فتح ال train complet هذاك تاع الحديد تاع السلعة وراح نطلع، جبدوني. قال لي البوليسي في الليل، قال لي night، قال لي ما تدخلش في النهار، قال لي روح في الليل واركب كيما حبيت وروح لاوروبا، احنا ما نحوسوش عليك، ماشي في النهار، يشوفوك في النهار يصوروك يبعثوها للاتحاد الاوروبي. المهم شحال من مرة نركبوا ويطيحونا، وقلنا المغاربة يغلقوا علينا ما حبوش، قلنا ثم اللي نقولوا له ما يحبش. ساكريفينا 3 شهور وحنا في صربيا، غير مشاكل غير بلا والدبزات. ومن بعد جاو جماعة جزيريين، جاو جماعة جزيريين رافدين معاهم l'acide، l'acide في القرع في شفاشات هكذا. المهم ناويين على الشر، اللي في طريقهم يقتلوه. المهم de toute façon قصرنا هكا، جاو قالوا لي يا ودي الجماعة اللي وصلت قبل هادو صحابنا اللي غلقت عليهم انت، راهم صحابنا وبحثونا ليك. قلت لهم انا يا ودي انا عني جابوا واحد الكادنه غلقت عليهم ومن بعد خلاص انحرقت هذه الطريق. بقاو يدوروا فما وبقاو جماعه، وبدينا نكثروا 40 واحد، وقيله ولينا 40. المهم جماعتي الاخرين خلصوا وراحوا، خاطش الحراق واش قال لنا؟ قال لنا اللي خلصني يروح نغلق عليه. هو عنده هذوك الكارنات الازرق وعنده الابيض، يركبك كيما تحب نتايا، يتخلصوا تروح. وانا ما كانش عندي دراهم، بقيت غير انا وواحد الزوج صحابي ما عندناش دراهم. جماعة كاع راحت، بقينا حنا وحدنا، شغل خلاص الناس كاع خلصت وراحت، حصلنا زعما. هو هذا الحراق قصرت معاه واحد النهار، قال لي باللي انا الجماعة اللي ضربوا صحابكم بالموس وبال marteau هما جزيريين، بعثتهم باش يحوسوا على واحد يسموه المداني. هو على اساس باش يحوس عليا انا وما يعرفنيش بلي انا مداني. كي قلت له انا من مديه، قال لي لا لا، ماشي انت، صاحبك، صاحبي هذاك مداني ثاني، يعيطوا له مداني، باش بصح ماشي هو اللي غلق، انا اللي غلطت. تما كان يحوس عليا انا، وهذوك الجزيريين صحابي تما كانوا معايا في اليونان، كي جاو يحوسوا علينا ماشي باش يضربوني ولا باش يقولوا لي بلي السيد راه يحوس عليك، خاطش قصرت معاهم من بعد، قلت لهم علاه كنتوا تحوسوا عليا؟ قالوا لي كنا نحوسوا عليك على اساس باللي السيد راه يحوس عليك باش تجي تطلع باش تروح معانا، ماشي باش تبقى فما في السكة تركب في العباد وكذا. قلت له انا يا خويا ما انا ما نروحش مع مغربي، وانا الطريق هذه نعرفها ونعرف حتى الانسان اللي كان حاكمها. تما هذوكا كانوا ولاد حومتي جازوا عليها قبل، حكاو لي واش كاين فما، وصحابي اللي في اليونان حكاو لي بلي كاين واحد حراشي فما حاكمها، وكان قبله واحد تيارتي. تما حنا الجزيريين اللي كنا حاكمين الطريق هذيك تاع صربيا. après هذا السيد جا باش يجوز، ما خلاوهش يجوز، بقى من 2015 حتى 2019 هو حاكمها فما، parce que راحوا كاع، راحوا هذوك العباد، بقى هو فما قديم. حكمني انا، قال لي ريح تخدم معايا ولا. كي شافني نزغد شويه، كنت شويه bandit، قال لي ريح تخدم معايا وتغلق على العباد ونخلصك. ومنا انا قلت له لا لا، قلت له انا راني حاب نروح. قال لي ده هاي طريق قدامك، تحب روح روح، وشنو ما نحكمكش في السكه. وانا بقيت كل يوم نروح نضرب بالسكه، كل يوم نروح نضرب في ال train، يطيحوني نعاود نجي. واحد الليلة قال لي يا ودي ريح هنا ما تروحش، هو كان حيركب جماعه. وانا رحت تلاقيتو في السكه، انا والمداني صاحبي تلاقيناه رافد سلاح.